دكتور جابرييل دنيا موجود معنا اليوم، اختصاصي أنف وأذن وحنجرة عند الأطفال. بنحكي عن سليب أبنيا وعن الشخير كمان عند الأطفال. أهلا وسهلا فيك دكتور. أهلا فيك. أول شيء، ليش معقولة ولد بعمر كتير صغير يكون عم يصدر أصوات خلال النوم، وهل دايما بيكون في مشكل؟ في عدة أسباب ليصير الولد عنده أصوات عند النوم. أكيد في عند وقت يكون بعده خلقان بيكون أسباب معينة، بس كل ما ينمى بيصير في أسباب تانية. ووقت يكون في أصوات هذا الشيء منه طبيعي، نحن ما لازم نتوقع الولد تبعولنا يكون عم ينام وعم بيطلع أصوات. هيدا الشيء لازم نكون عم نشوف شو سببه. أكيد لازم نشوف يعني نشوف شو عم بيصير، بس الأهم من هيك نشوف قديش صار له وقت، إذا صار له كثير أو شوي، وعلى هالأساس بنشوف إذا عايزين نشوف حدا أخصائي كرمال نتأكد إذا في علاج معين لازم نعمله أو لا. هلا عادة إذا في رشح أو في يعني مشكل مارق بالجهاز التنفسي بيكون شيء طبيعي بهيدا الوقت، ولكن بيخلص العلاج لازم ينتهي كمان معه هالموضوع. 100% مثل ما عم تحكي. في شيء اسمه اكيوت بالانجلش، او بيبين فجائيا من وراء فيروس او بكتيريا، بتجي على جمعه جمعتين ثلاثه، حتى فينا نقول 4 جماع، بس اذا هذا الشيء طول هونيك بيؤدي لمشاكل. مشان هيك بقول لهم دائما للاهل لازم نطلع وقت يكون احسن شيء الولد كيف هو، وعلى هالاساس نحن بنقرر شو العلاجات وشو لازم نعمل. شو الفحوصات اللي بتنعمل وكيف بيصير التشخيص تنعرف شو مشكل الشخير بالليل؟ الفحوصات الأساسية اللي بنعملها هي الفحص السريري. بنحكي مع الأهل، بنسألهم كيف الولد عم بينام، هل بيبرم كتير بالتخت، هل بيشخر، هل بيقطع نفسه إلى ما هنالك. وبعدين نحن بنعمل فحص سريري اللي هو بنفحص الدينين، الأنف والفم، وبنطلع هل في عنا لوز كبار، هل في عنا الأنف في معنا مشاكل أو انسداد فيه. هدول الأشياء الأساسية بنبلش فيهم. بعدين من خلال الحديث بنقرر نحن من وين متجهين بالعلاج، واذا في حاجه لشيء اكثر من هيك بنصير نعمل يا دور بالمنخار او فينا نعمل صوره اكس راي حسب شو عنا. اكيد يعني هيدي كتشخيص. نعم. شو معقول تكون الاسباب لخين؟ الاسباب المعقوله تكون معظم الاوقات تقريبا 90% من الاوقات بيكون عندنا اللحميات يلي هن بقفا المنخار. في بعض الاشخاص بيسموهم ناميات يلي هن غير اللحميات عند الكبار، وهذا كثير بحب فسر للاهل انه مش وحده عن الثانيه. الشغله الثانيه فيها تكون اللوز معقول تكون كبيره عند الاولاد. هدول تقريبا ب 90% من الحالات بيكون هدول هن الشغلتين يلي هن المشاكل، بس باوقات حالات قليله اكثر بيكون عندنا المشكله اللي هو اللسان بيكون كبير، او اسباب ثانيه من خلال الحنك، انه الحنك دافش لورا. هدول كمان بتقدر تسبب انقطاع تنفس ليلي او شخير او الى ما هنالك مشاكل بالنوم عند الاطفال. انقطاع النفس هو نفسه يعني الشخير، ولا كل وحده مختلفه عن الثانيه؟ كثير مهم السؤال. مش كل حدا بشخر او عنده شخير بيصير عنده انقطاع تنفس ليلي. نعم. بس كل حدا عنده انقطاع تنفس ليلي بيكون معظم الوقت او تقريبا 100% عندهم شخير. والاهم واللي هو شيء لازم نعتل همه اكثر هو انقطاع التنفس الليلي. الشخير بحد ذاته في سؤال علامه استفهام عليه بالدراسات، قديش لازم نكون عم نطلع عليه ونتابعه. بس اكيد نطلع على الاشياء ككل، الولد كيف هو عم بيزعج الاهل بالليل، ما عم بيقدر يركز بالمدرسه، عم بيكون تعبان، اكله خفيف، هالاشياء بنطلع عليهم. في يعني الحياه اليوميه كيف عم ياثر عليها النوم بالليل، يلي هي كمان بتعطي انديكيشنز او بتعطي يعني صوره عن شو معقول يكون عم بيصير. كل هالمواضيع اللي حكينا عنها وكل يعني الاسباب يلي ممكن تؤدي الى انقطاع النفس او الى الشخير، في لها علاجات؟ ايه كلهم فيهم لهم علاجات. في علاجات اول شيء ميديكال، او بنعطي ادويه معينه يا بالمنخار او ادويه حبوب مثل الحساسيه، شرب اكيد عند الاولاد بنكون عم نحكي. هذا دائما انا مبلش فيه. من بعدها بنطلع شو السبب، منقرر اذا في علاج جراحي مثلا بنشيل اللوز او بنشيل اللحميات، او حتى اذا وصلت في عنا اسباب اكثر من هيك في عنا جهازات معينه بنحطهم على الاولاد اذا مضطرين نكون عم نعملها. وفي عمليات اكيد اكثر متطوره واكثر كبيره، بس هذا كله حسب الولد شو عنده، حسب شو مبين عنا، وعلى اساس نحن بنخوض هالشيء مع الاهل. ممكن يكون يعني الولد بحاجه ل مثلا ادويه مزمنه؟ عادة منهم أدوية مزمنة.
الا اذا في مشاكل بالروايه، هيدا بيصير حكيم الاطفال تبع الروايه هو بيهتم فيها. بس عاده بناخذ من وقت للتاني ادويه مثل الكورتيزون بالمنخار، هيدا دواء كثير بنستعمله، بناخذه شهر او شهرين او 3، وبعدين عند الحاجه بنصير نعطيه شهر من هون شهر من هون، بس نتاكد ان الولد مرتاح. اكيد اذا ما مشي حال الدواء بدنا نطلع شو الطريقه الثانيه لنكون عم نساعدهم لحتى يناموا منيح ونقدروا يكونوا فانكشنال او بيقدروا فعالين بالمجتمع. هون يعني بس نحن عم نوقف انقطاع النفس بالليل لحتى يكون قادر الولد بالنهار يكون مرتاح، ولكن انقطاع النفس بهالفتره ولو كانت صغيره عم بيأثر على الجسم ككل وعلى الصحه ككل. 100%. سو انا المشكله انقطاع التنفس الليلي بلكي بليلتها ما بيأثر، ماكسيموم تاني نهار بيكون تعبان الولد او هايبر اكتيف زياده، الاولاد عندهم طريقه يعبروا بجسمهم غير عن الكبار. بس الاهم من هيك بصير يأثر على تركيزهم بالمدرسه بحياتهم الطبيعيه، وفي اوقات اذا كان كثير قوي بيقدر ياثر حتى على القلب، وهذا الشيء كثير مهم ننتبه عليه لحتى ما يصير معهم تضخم بالقلب او مشاكل ثانيه. ممكن يكون عم ياثر على النفسيه كمان. اكيد بياثر على النفسيه، بالعكس هذا الشيء الاساسي. بيصيروا عصبيه كثير، بيصير غير عن الاولاد الباقيين يلي بنحكي معهم ما بيردوا علينا لانهم تعبانين، وهيك بيعبروا الاولاد وقت يكونوا تعبانين. عن اي اعمار عم نحكي؟ سو هيدي الشغله فيها تبلش من السنه ونص تقريبا، وفيها توصل لحديث حتى عند الكبار، بس الاولاد يلي المركز الوقت الاساسي هو لحديث العمر ال9 سنين. بعد ال9 سنين بنبلش نشوف هيك ميكستشر او مزيج بين شو الموجود عند الكبار وشو الموجود عند الصغار، بس الاساسي هو بين عمر السنه ونص لتقريبا ال9 سنين. وهالشيء اذا ما تعالج بيستمر مع الانسان مع الوقت ولا بيخلص مع الوقت؟ مزبوط. سو في اشياء فيها تستمر، بس معظم الوقت بين عمر ال7 ل9 سنين ببلش يتحول، لانه الوجه ببلش يكبر، اللوز عاده تصغر او التونسلز بالانجلش بلشوا يصغروا شويه، اللحميه تبع الاولاد الصغار بنسميه او الناميات كمان بلشوا يصغروا شوي لانه الوجه ببلش يكبر. بس في اوقات معينه بضلهم كثير كتار، بضلهم كبار. مثل ما هون عم نطلع على اللوز النورمال يلي هو على ميله اليمين مبين انه طبيعي وصغار، بس على الشمال بنشوف انه كثير كبار، وهون الولد بطل يقدر ياخذ نفس، بالليل بنصير نسمع هالصوت المزعج اللي كانه عم يختنق، وهذا الشيء بخوف عند الاهل، بس كمان بخوف لانه بيؤدي لاسباب ثانيه، مشاكل ثانيه. وممكن يعني الولد ما يكون ابدا هو عارف شو عم بيصير او عم بحس بشيء، او ما يكون عم يشتكي من اي شيء، بالاهل هن يلي رح يكونوا عم يكتشفوا هالشيء. مزبوط. وهيدا الشيء الاولاد اكيد ما حيعرفوا لانه ما بيشوفوا حالهم عم بيناموا. كثير من اوقات بطلب من الاهل ياخذوا فيديو لنشوف مزبوط شو عم بيعمل الولد، شوف كيف الكواليتي تبع السليب تبعوله، لحتى نقرر اذا هل لازم نكون كثير اجريسيف او نكون عم نشتغل على مهلنا وناخذ وقتنا مع الولد. بس عاده كيف بيكتشفوا الاهل هالشيء؟ يوجولي بيجوا لعندي بيقولوا له عم بشخر بالليل، او يعني بعمر كثير صغير هن رح يكونوا قراب، يمكن اذا كان العمر اكبر ما يعودوا فعلا قادرين يكتشفوا هالشيء او ينتبهوا له. مزبوط. في حكيم كنت اشتغل معه من زمان، يعني كان يقول لي انه اخذتني سنتين لاعرف انه ابني عنده مشكله، هو حكيم. ومش هيك يعني بقول للاهل انه بس من وقت للتاني، مره بالشهر مره بالشهرين، بس اقطعوا شوفوا هالصبي او البنت تبعولنا اذا عم بينام منيح، في عندها مشكله او عنده مشكله بالنفس، عم نحس في شيء غلط. واكيد نلحق السيمبتومز، يعني العوارض اللي عم بتصير بتاني نهار والايام الثانيه. الفحوصات الدوريه عن طبيب الاطفال ما بتبين هالشيء؟ بلا، بس اذا ما سالنا شخصيا عن هيدا الشغله او بوضوح ما سال حكيم الاطفال عن هيدا الشيء، معقول تقطع وما نوصل للنتيجه اللي بدنا اياها او نعرف انه عندها شيء. هذا مش دائما على الفحص هو واضح، يمكن الطبيب الاطفال يشوف انه اللوز كبار مثلا. مزبوط. يعني اشياء واضحه، ولكن هي مش دايما اشياء واضحه. مزبوط، لانه اللوز الكبار مش يعني في عنا انقطاع تنفس ليلي، بس اذا في انقطاع تنفس ليلي وفي لوز كبار بنعرف السبب. مش دايما بس على النظر بنعرف، بالانجليزي بنقول هيستوري او شو خبرونا الاهل. ومش هيك لازم دائما نسال، دائما نسال اهل كيف النوم، كيف عم بيكون النوم. ذكرت انه ممكن اللسان يكون كبير، هيدي شو حلها؟ هيدا شيء خلقي يكون موجود، حسب ليش. اذا في بدانه معينه معقول نكون عم نعمل دايت ونكون عم نضعف، لانه الكعب اللسان بيكون كبير.
اذا في سبب معين خلقي لحتى لساني يكون كبير، اوقات بدها جراحه. اوقات بيكون منظرا هو كبير بس الحنك بيكون راجع لورا، كمان هيدي بدها جراحه بتقديم الحنك يلي اللسان بيقدم لقدام، بيفتح لنا مجال اكثر كرمال نهتم بالنفس تبع الولد يعني. اذا يعني التوصيه اليوم انه يكونوا الاهل عم ينتبهوا على هالموضوع بكير، لانه كل ما كان عم يتعالج هالموضوع بكير كل ما اكيد احسن لصحه الولد ولحياته اليوميه 100% ولنفسيته قلنا. اكيد. اهلا وسهلا فيك دكتور جابرييل دنيا، اخصائي انف واذن وحنجره للاطفال، شكرا لوجودك معنا وللمعلومات. وقفي هلا وبنرجع بنتابع نحن وياكم MTV Alive.